الفار يظلم بركان في بركان وينصفها في تنزانيا. بركان الهمه والشان، القلوش ديال اولاد بني يزناسن. فرج البيت، فرج البيت، فرج البيت والمتابعه. تبارك الله على خويا. شكون هذا، بول ولا كامارا؟ كامارا كي يرس ليهم التماره والكماره. مبروك البركان 35 مليون، مبروك لمدينة بركان القلوج. وانا نقولها ما عرفناش شنو وقعت اليوم، ماشي بركان اللي كنعرفوا، ولكن راه الحيتيات والظروف ما كيعرفها الا ربي سبحانه وتعالى. السحور اخويا السحور. المغرب والبرازيل في اليسر، في اليسر ها هو بركان هنا الا ما عرفناش راه حدا المغرب. تحياتي والف مبروك للنهضه البركانيه وديما بركان. nice هشام، راه معنا واحد الرباطي من الجيش الملكي، قول غير مبروك، قول مبروك. مبروك على الناس بركان.